السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير واحوالكم طيبه ان شاء الله. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم كيفاش توجدوا اطباق اللي هي صحيه، بمكونات اللي هي بسيطه، كتكون اباز ديال الخضره وكتوجد في واحد المده اللي قصيره بزاف، اللي ما غاديش تعذبنا، حيت ممكن نوجدوها بالنسبه للاطفال ديالنا اللي كيمشيو للمدرسه اولا بالنسبه للناس اللي كيكونوا خدامين. فهما اطباق صحيه بزاف، غادي تكون اباز ديال الكينوا. اللي ما متوفرش ليه الكينوا ممكن يرافقوا بالرز اولا بلي بات، فهذا كيبقى الاختيار ديالكم. غير هو ان اخترت الكينوا حيت معروف انه غني بالفيتامينات وبالبروتينات بزاف بزاف، صحي بزاف، فلهذا اخترت الكينوا في هذه الاطباق ديالي. غادي نشارك معكم ثلاثه ديال الاطباق، جوج كيتوجدوا دغيا وواحد اخر غادي يجيب بخضر اللي كتكون بارده بلا طهي بلا والو. فغادي تشوفوا بواحد الصلصه اللي هي رائعه وغادي تكون فريده، فالمذاق ديالها رائع. كنتمنى انه يعجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي، لايك الفيديو، وبالنسبه لاباج انستغرام فغادي تلقاوها في صندوق الوصف. اول طبق غادي نبدا به كيف ما قلت لكم ان جميع الاطباق ديالي غادي نرافقهم بالكينوا. فغادي نحتاج هنا مقله كبيره، غادي نزيد فيها زيت العود، بصله موين مشلضه قطع صغيره، ضرس ديال الثوم، ملح، البزار، وريقه ديال السبانخ، وتقريبا جوج ديال الشامبينيون طريين مقطعين حتى هما شرائح. صافي غادي نشحر الكل حتى كينزلوا، وغادي نزيد معاهم كيف ما غادي تشوفوا معايا الكروفيت اللي كنكون نقيته من قبل. وممكن في بلاصه الكروفيت تزيدوا شرائح ديال الدجاج اولا اللحم، اولا ممكن تخليو الطبق ديالكم غير بالخضر، فهذا كيبقى الاختيار او الذوق ديال كل واحد فيكم. غادي نزيد البروكولي اللي كنكون سلقته في الماء لمده 3 ديال الدقائق، كنحيدو من الماء وكنديرو في الماء بارد، فهو اللي غادي نزيد في الاخير حيت كيكون طايب من قبل، فكنبغيه انه يبقى ليا مقرمش فالجهد اللي كياخذ ليا غير القوام ديال المقله. وغادي نزيد الكينوا اللي كيكون حتى هو طايب، شويه ديال الفرماج احمر، ممكن نزيدو اي فرماج متوفر عندكم. فبالنسبه للكينوا طريقته ديال التحضير اننا كنغسلوه في الاول بالماء البارد، كنشللوه من الماء الاول وكنشدو طنجره اولا كسروله، مثلا كاس ديال الكينوا غادي نزيدو معاه جوج كيسان ديال الماء، فغير كيطلع علينا الغليه وكنقصوا عليه العافيه لواحد مده ديال 15 دقيقه، وكنطفيو عليه كنسدو عليه حتى كيشرب ليا كاع الماء ديال الطنجره. ففي الاخير وبالنسبه للتقديم هنا خديت بواطه خاصه بالاكل، كنديروا فيها الكميه اللي بغينا ديال الكينوا اللي حضرنا مع البروكولي والكروفيت، والكميه الاخرى كنحتفظوا بها في الثلاجه، وممكن ترافقوها باي فاكهه بغيتو. فمثلا هنا اخترت قطع ديال لافوكا ولي طوماط سوريز. فكيف ما قلت لكم في الاول فهذه فكره رائعه ديال طبق ممكن يكون بارد او لا ساخن وملائم، والصراحه متكامل بزاف للصغار وحتى للكبار. فبالنسبه للفكره الثانيه او الطبق الثاني فنفس الحاجه، كيف ما الاول غادي نحتاج مقله كبيره، حتى هي زيت العود، بصله موين مشلضه. فهنا كنختار الكميه اللي غادي نحتاج، غادي نزيد معها شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه، كيف ما قلت لكم مقله كبيره، حيت كاع المكونات ديالي باش كنخلطهم على راحتي، باش كنزيد الكينوا داكشي ما كيتكبش ليا في الجناب، وكنخدم بها على راحتي. صافي غادي نحركها حتى كتهبط ليا شويه، وغادي نزيد معاها تقريبا جوج قطع ديال خيزو، واحد الكميه ديال الجلبانه. فهادو الخضر اللي اخترت فكنكون فورتهم، فكتعرفوا انه الخضره الا فورناها ماشي
الا سلقناها في الماء فإلا فورتوها كتحتفظ بجميع الفيتامينات ديالها. صافي غادي نحركهم غير شويه حتى كينسجموا ليا مع الملحه والبزار. وغادي نزيد في الجنب، فمن بعد ما درتهم على جنب، الجنب الاخر غادي نزيد فيه بيضه اللي كنكون طربتها. غادي نحركها حتى كتعقد ليا، وغادي نخلط العناصر كامله. فممكن الخضره كيبقى لكم الاختيار ديروا اي خضره مثلا كتبغيو، اولا اللي الخضره اللي كياكلوا وليداتكم. فبالنسبه ليا ولدي كياكل ليا الجلبانه وكياكل ليا خلطو، فهذه حاجه ليا مزيانه. وغادي نزيد زلافه ديال الكينوا. ففي نفس الحاجه انني كنكون طيبه من قبل. وفي الاخير كنزيد شويه ديال صلصه الصوجه، فكتعطيها واحد اللذه رائعه في الاخير. وغادي نحرك الكل. فبالنسبه لهذا الطبق ما كنكونش زدت معاه لا كروفيت لا دجاج لا حتى حاجه. فبركه انه درنا البيض، فكيكونوا فيه البروتينات، وراه عارفين انه تبارك الله هي الخضره راه فيها الفيتامينات الكافيه. صافي غادي ندير في البواطه ديال الاكل مخصصه للاكل. غادي ندير الكميه ديالي، فممكن تقدموه حتى هو بارد او لا سخين. ودرت بالنسبه للفكره ديال الفواكه، درت قطعه تفاحه. وغادي نزيد بعض المكسرات في الجنب. صافي على هاد الطريقه. وغادي نقدم لكم طبق متكامل بزاف ورائع وبنين. بالنسبه للطبق الثالث او الفكره الثالثه، فهنا غادي نحتاج لواحد الصلصه اللي هي فريده من نوعها. فبالنسبه للكثير فيكم غادي يكتشفها لاول مره، والصراحه جربتها وكانت لذيذه بزاف. فغادي نحتاج معلقه كبيره ديال زبده ديال الكاوكاو، ومعلقه كبيره ديال العسل. غادي نزيد واحد معلقه صغيره تقريبا ديال الحامض. فهنا عندي موجود في القريعه، ممكن ديروه سيترون الا عندكم طري. غادي نزيد شويه ديال تقريبا معلقه كبيره ديال زيت العود، الملحه والبزار، فعلى حسب الاذواق ديالكم. فكتكون حلوه ومالحه في نفس الوقت، وديك الحموضه ديالها كتكون في الاخير كتجي لذيذه. هنا زدت واحد تقريبا ضرس ديال الثوم. فبالنسبه للثوم كيبقى اختياري، حيت علاش كتبقى واحد النكهه ديالو اللي هي قويه، كتبدا كتشم في وسط السلطه. يعني كيبقى اختياري بالنسبه للوليدات الصغار او اللي ما كيعجبوش النكهه اللي كتكون مجهده شويه. وفي الاخير كنزيد معلقه تقريبا كبيره مع مرش ديال صلصه الصوجه. وغادي نحرك الكل. فبلا ما نقول لكم فما عليكم الا تجربوها وتكتشفوها بنفسكم. فغادي غير نبعدو شويه على الصلصات العاديه واللي كنديرو ديما. المكونات ديال السلطه، فكيف ما العاده في اناء غادي ندير زلافه ديال الكينوا اللي كنكون مطيبه من قبل. فهذه سلطه كتجي بارده. هنا اخترت المكور اللي لونه بنفسجي، فبالنسبه للون فكيعطي واحد اللون رائع. درت خيزو محكوك حتى هو في الحكاكه الكبيره. درت نصف فلفله حمراء مقطعه مربعات صغيره، طوماط سوريز مقسمه على نصفين، ودرت اللوبيا الحمراء. فكتعطي واحد المذاق حتى هي فريد ورائع. وكنزيد عليه الصلصه اللي وريتكم في الاول. وغادي نخلط الكل حتى كينسجموا ليا العناصر كامله. فبلا ما نقول لكم فما عليكم الا تجربوها وزعما تكتشفوها بوحدكم. فهذه طريقه اللي هي جديده. كنبعدو شويه على الصلصات اللي كنديرو ديما، زيت العود، الملحه، بزار. فهذا كتعطي واحد النكهه اللي هي رائعه، وكيف ما قلت لكم شي حاجه اللي هي جديده. صافي غادي نجيب البواطه ديالي ديال الاكل، غادي نكب فيها الكميه اللي غادي نبغي. كيف ما شفتوا فهنا ما احتاجت لا طهي لا لا عافيه لا مقله لا حتى حاجه. فممكن تصوبوها في دقائق بالنسبه للناس اللي خدامه كتكون مزروبه. وغادي نرافقها في الدسير بالرمان، بما انه الفصل ديالو هذا، فعلاش ما نتنفعوش به حتى هو في محدو موجود. وغادي نزيد شرائح ديال الخوخ.
صراحة الخوخ حتى هو في هاد الوقيته كيكون طري. صافي، فهذا طبق بالنسبة ليا اللي هو متكامل، لا بالنسبة للصغار وبالنسبة للكبار. كنوجدوه مثلا حتى للصباح فاش كنفيقوا، اولا الليله اللي قبل كنحتفظوا به في الثلاجه فما كيطرى ليه حتى حاجه. فهذه هي الفكره ديالي، وكنتمنى انه يعجبكم الطبق الثالث ديالي.